مرحبا يا أصدقائي، أنا دلوفان معي قناة الترناويس. رجعت لكم فيديو جديد. في الفيديو السابق أخذنا قسم جي 90، دور الجي 90. هلا رح ناخذ القسم الثاني. هذه دورة مكونة من سطر واحد على شكل تالي. عندنا نداء الدورة وهو الجي 90، تحديد القطر الإكس، تحديد الطول النهائي والنقطة النهائية على محور الزد. هون تحديد قيمة السلب أو الكونيك الار، بعدين تغذية الإكس هو هذا من هون لهون، القطر الكبير والقطر الصغير. الزد هي من هاي النقطة لهاي النقطة. من هون لهون هي الزد، من هون لهون هو القطر أو محور الإكس. الار يا أصدقائي، الار هي من هون، هي هاي القيمة من هاي النقطة لهون لهون. هاي الار من هون هي قيمة الار، من هاي النقطة لهاي النقطة هي الار. إيجاد قيمة السلب أو الكوني قلنا يتم على الشكل التالي. أول شي نعطي أبعاد للشغلة. على سبيل المثال تكون هذا القطر الأكبر شي، الخامة هي 80، بعدين يجي عندنا هون 60، هون 40 مليمتر. طبعا إيجاد القيمة السلبة أو الكوني يتم على الشكل التالي. يساوي القطر الكبير ناقص القطر الصغير على 2. القطر الكبير عندنا هون هو 60 ناقص هون 40، عندنا 40 على 2 يساوي عندنا 20 على 2 ويساوي 10. أي قيمة الإر هون عندنا هو 10. ها من هون لهون. ليش قسمناه على 2؟ تم التقسيم على 2 لأنه من اتجاهين، فنحن نعطي قيمة الإر من اتجاه واحد. في شغلة تانية أو النقطة الأهم في هذه الدورة هو تحديد إشارة الإر. إذا الإر إشارتها كانت ناقص فهي راح تكون باتجاه محور الإكس بالزائد. أما إذا كانت إشارتها زائد أو ما كتبنا فهي راح تكون باتجاه محور إكس ناقص. يعني إذا نحن عطينا على سبيل المثال هون الإر ناقص 10، معناته هي راح تكون هون، راح تقطع بهذا الشكل. أما إذا كان زائد فهي راح تطلع لهذيك الجهة لفوق. فتحديد الإشارة مهم جدا في هذه الدورة. راح نقوم بكتابة البرمجة على هذا الشكل. على سبيل المثال قلنا دائما وأبدا نكتب اسم البرنامج أو نعطي رقم للبرنامج O1040، بعدين G 54 صفر ننقلها للأمام، بعدين G 90 الأبسولوت جميع الأبعاد أو النقاط راح تكون منسوبة لنقطة الصفر اللي هون، بعدين G 21 الأبعاد راح تكون متري، بعدين G 80 إلغاء أي دورات مفعلة مسبقا، بعدين الذهاب إلى النقطة المرجعية في مع العدة G 28 W0 W0 اختيار أداة. على سبيل المثال أداة رقم 1 من صفحة الأوفسيت رقم 1، تشغيل سائل تبريد من 8. اختيار السرعة G
97 الإس 1000 اتجاه الدوران مع عقارب الساعة. بعدين الجي 00 راح نأتي لهذه النقطة، قلنا القطر الكبير هو 80. الجي 00 الإكس 80 الزد 0. هون راح يبدأ الدور الجي 90. هون راح يبدأ عنا الدور الجي 90. الجي 90 الإكس 80 أول نقطة. الزد على سبيل المثال خلينا 50. زد ناقص 50. الار عفوا 50. الار راح يكون هون ناقص، لأنه راح تكون بهذا الاتجاه، راح تكون ناقص 10. عندنا 10 تغذية 0.3. راح نقطع كل عملية 5 ملم. بعدين الإكس راح يكون عندنا 75. بعدين عندنا الإكس راح يكون 70. بعدين الإكس 65. بعدين عندنا الإكس هو 60 لهون 60. بعدين قلنا هاي الدورة مفعلة أو تستمر تلقائيا، للغاية يحتاج إحدى أوامر الحركة. الجي 00 الجي 28 دبليو 0 بعدين M09 إيقاف سائل تبريد. M05 إيقاف الظرف عن الدوران. بعدين M30 إنهاء البرنامج. هاي كانت دورة جي 90 القسم الثاني فيما يخص السلبة أو الكونيك. قلنا القطر الكبير ناقص القطر الصغير نقسمها على 2 لأنه اتجاهين. إذا كانت إشارة سالبة، إشارة الأر سالب، فهي باتجاه الموجب على محور الإكس. أما إذا كانت إشارة موجب فهي اتجاه المحور الإكس لكن سالب. إذا عجبك الفيديو ما تنسى الاشتراك في القناة. كان معكم دوان مع قناة الترنويس.